المشكلة بتاعتها اللي هي الريشة بتاعت القفشة تقيلة خالص، تيجي الشغلة ما بتشتغلش، تنزلنا معانا خلاص تقيل. احنا نفكوها اهو نوريكم معانا. هنفك الريشة دي الأول، هنحط الصامولة دي نطلع ونفك العلبة بتاعت الموتور. لازم نفكها بفك كيس كده عشان ايه، عشان الزومة دي تبقى ماسكة الوش ما تطلعش، لو اتكسرت هتلاقي الوش اتخلع معاك. تك كده وبعدين هطلعها من الفك. فكينا احنا الموتور اهو، كل مشكلته اللي هو قافش اهو. معانا المسمار بتاع الدراع، بس في الأول. وبعدين هنحط المسمار المرمط اللي هو بتاع الدراع الأول عشان أعرف معاه الموتور. فكينا احنا الموتور اللي هو بيلف شمال ويمين خلاص. فكينا احنا طلع معانا الموتور خالص اهو، عشان نعرف نغير له الكلاب بتاعته، بس كان الكلاب بتاعته سليمة ولا بايظة. اهو معانا الوش ده عشان نعرف نشتغل براحته. التراب ده الرابة خالص، الجلد بتاعتها جفشة من التراب ده كله. التراب ده اللي بخليها تكفش. بس لازم احنا نطلعها التيلة دي برضه عشان ايه، عشان نعرف نفك معانا البرونة بتاعتها. لازم تمشي مع الموتور واحدة واحدة عشان ايه الملف ما تقطعش معاك.
فكينا احنا الوشوش بتاعت الموتور. زي ما انتوا شايفين معايا الجلب ماسكة خالص اهو. طلعنا احنا نلف خالص. نخش بقى على الجلب بتاعت الموتور. انا اللي بحط لها كان بحط لها زيت اكل اهو. زيت الاكل مخلاه لما عفرة وكلام من ده، وماسك المبينة تقيلة، حتى الجلبة حتى بتلف مع المبينة. فاحنا هنفك الوش اهو. لازم انضفه كده عشان ايه؟ عشان يطلع العفر اللي عليه، لان ده ماسك من الزيت بتاع الاكل. نحط الصنفرة زي دي وننضف الاكل. جلبة ماسكة معانا ماسكة مش عايزة تحل خالص معانا. غلط معاك جدا. أنا صنفر معاه العمود أهو عشان زيت الأكل اللي لم التراب وماسك الجلبة جامد. حتى الجلبة مش عايزة تطلع، فأنا لازم أنضف العمود. ضفنا احنا العمود خلاص اهو. المبينة نضفت معايا. كل مشكلتها اللي هي كانت صاحب المروحة طلع زيت أكل، زيت الأكل ماسك جامد، ماسك الجلبة ومع البوبينة بالعمود ما بخلاش تلف. احنا نضفناه وصفرناه. هنجيب له الجلبة الجديدة. جبنا الجلبة الجديدة اهي. هنقفله بقى الوش معايا اهو. لازم اتك على الوش جامد كده عشان ايه الجلبة تمسك معاه. قفلنا الجلبة اهو، وهنقفله الوشاش الموتور اهو. أهم حاجة يشيط الزيت ده. الزيت ده مش زيت أكل. صاحبها كان حاطط زيت أكل عشان إيه يمشي حاله. هو زيت الأكل كان لو كان الموتور اشتغل فترة طويلة كان الموتور اتحرق. وأهم حاجة اللي هي المروحة اللي هي في المبينة دي عشان تهويل الملف اللي جوه. الملف معايا ما سخنش ولا حاجة ويتحرق.
ودي بتحميه، اللي هي الستريشة دي. فاحنا نزيتوها اهو، ده العمود بتاع المبينة، ونزيتوا الجلبة بتاعته. احنا زيتناه اهو، وبعد كده بقى نقفله. كده احنا قفلنا الموتور اهو. بس الموتور عايز وردة معانا عشان تظبط بس المعينة معايا. ادي الوردة معايا اهي. لازم اركب الوردة الفكرة دي، وادي شوية زيت بقى عشان ما تعملش معايا لا صوت ولا تحط في اي حاجة من البلاستيك دي، تبقى ماسكة معايا كويس. انا نقفله الوشاش بتاعت الموتور اهو، جبنا الجلب وكل حاجة. كده العمود بقى خفيف معايا اهو. اخد المسمار معايا اهوت، وبعدين هجرب الموتور. كده ما يلف معايا بسهولة خالص. احط الفيشة بقى واجرب كده هيشتغل معايا. كده اشتغل معايا يا جماعة اهو. انا هوريكم برضه، هجيب ورقة وكلام من ده وهوريكم عشان هو مش بان في الكاميرا. عشان لما يشوفش يشوف معانا. كده الموتور معانا شغال اهو، شغال معاك كويس وخد سرعة. احنا هنقفله بقى معانا الموتور.
هقفلوا المروحة معانا اهو وارجع لكم تاني. شفنا معانا وش السلك اهو، نش بس عشان ما نطولش عليكم. هركبوا الريشة اهي، اهم حاجة البطة اللي هي على التيلة بتاعتها عشان تركب معايا، عشان الريشة دي ما تلفش على الفاضي. نركبوا الصامولة بتاعتها. قبل ما اعمل اي حاجة لازم اهون البيس ده شوية عشان يربط مع الوشين مع بعض. خليت البيس شوية عشان اعرف اربط الوش معاه. كده البيس بيتربط معاه وماسك معايا الوشين معايا اهو، وارجع اجمده بالمسمار. كده خلصت معانا المروحة. هجرب لكم اهو واوريكم. كده المروحة شغالة معايا تمام. كده شغالة على التاني، كده على التاني المروحة شغالة معايا تمام وشغالة معايا كويس. ادي الاولاني ادي التاني وادي الاولاني. كده فصل الطاقة. هنشغلها على الاولاني كده تشوف هتقوم معايا كويس ولا لا. لو قامت معايا يبقى شغالة معايا كويس. ادي الاولاني المروحة شغالة معايا تمام. السرعات كلها شغالة معايا تمام. واي حد عنده سؤال يسيبوله تحت الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.